المكرون الفرنسي هو نوع من أنواع الحلويات المشهورة بالمطبخ الفرنسي. طبعا بتميز بجمال شكله جذاب وألوانه متعددة ونكهاته مختلفة. يعني ممكن نلاقي بنكهة اللوز، التوت، كراميل، شوكولا، جوز الهند، عسل، ليمون أو برتقال أو فستق. نكهات عديدة ومختلفة ولذيذة جدا. فاليوم بهذا الفيديو رح يكون فيديو تعليمي وشامل لطريقة عمل المكرون. تابعوا معي الفيديو لنشوف كيف تحضير. بالنسبة للمكونات بنحتاج ميزان لحتى نزين المكونات، لازم تكون دقيقة وبالجرام لضمان نجاح الوصفة معكم. فأنا هون رح زين 75 جرام من بياض البيض. طبعا بياض البيض بنفصل الصفار عن البياض قبل بليلة. بنزين 75 جرام، بنغطيه ونحفظه بحرارة المطبخ لتاني يوم نستخدمه، بيطلع معكم الميرينج ناجح جدا. وعندي هون 90 جرام من السكر العادي، ورح زين كمان سكر البودرة 80 جرام. يفضل انه السكر البودرة تشتروه من الخارج لانه بيكون فيه نشا، والنشا مهم جدا بقوام وصلابة المكرون. وعم زين كمان 80 جرام من بودرة اللوز. طبعا بودرة اللوز قد سكر البودرة لازم تكون، وكمان يفضل انكم تشتروها من الخارج لانه اذا طحناها بالمنزل بنخاف انه يطلع الزيت اللي باللوز ويخرب الوصفة. فهلا عم انخل انا بودرة اللوز وايضا نخلت السكر البودرة، ننخلهم مع بعضهم لحتى نحصل على قوام ناعم للمكرون. منحركهم. لتحضير بياض البيض بمسح الوعاء اللي راح اخفق فيه البياض بنقطة من الخل لضمان عدم وجود اي نقطة ماء او اي دهون لحتى ينجح معكم الميرينج. ضيف بياض البيض، وهون راح ضيف ربع ملعقة صغيرة من كريمة تارتار. طبعا كريمة تارتار بتساعد على تماسك بياض البيض، تخليه اكتر تماسك. ممكن تضيفوها وممكن لا، اختياري. وراح ضيف هون نصف كمية السكر 90 جرام، والنص الثاني رح نضيفه بعدين بالتدريج. طبعا فيكن تضيفوا بدل كريمة ترتر ملعقة صغيرة من الخل الأبيض إذا حبيتوا. وببدأ أخفق بياض البيض على سرعة متوسطة، وببدأ أعلي السرعة بس يوصل لهالمرحلة. ببدأ أضيف السكر بالتدريج لحتى يتماسك أكتر. ضيف السكر بالتدريج. مثل ما انكم ملاحظين. هلا هيك خلصت كمية السكر عندي. هلا هون رح ضيف اللون، فيكم تضيفوا اللون اللي انتو حابينه. يعني قبل ما يتماسك بياض البيض بشوي بضيف الالوان اللي انا حابة. هون انا ضفت اللون الازرق، وطبعا لازم تكون الالوان جل او بودرة، لانه اذا ضفتوا سائلة بيخرب معكم قوام الميرينج. بستمر بالخفق لحتى نحصل على ميرينج متماسك. ملاحظين الكثافة تبعه وكيف عمل قمم؟ هيك لازم يكون بهذا الشكل. لاحظوا معي كيف. وكمان إذا قلبنا الوعاء ما بينزل أي شي من الوعاء، فهذا دليل إنه متماسك. هلا بضيف لبودرة اللوز والسكر البودرة 3 معالق كبار من الميرينج. بالبداية بنضيف 3 معالق كبار، وببدأ امزج. بستخدم سباتيولا بالمزج، طبعا بتساعدكم بشكل كتير كبير. ضروري انها تكون متوفرة وتستخدموها لانها بتساعد بالمزج. فنحاول ندخل بودرة اللوز بالميرينج. برجع بضيف باقي كمية الميرينج اللي متبقية عنا بنضيفها بالكامل. بستمر بالخلط لحتى تختفي كل بودرة اللوز مثل ما انكم ملاحظين. هلا هيك
اختفت تماما. هلا نجي للمرحلة المهمة اللي هي الماكروناج. ببدأ بفرد خليط بهذا الشكل بالسباتيولا، وبعدها بجمعه بهي الطريقة من دون الضغط، بنجمعه للوسط وبرجع بفرده مثل ما انكم ملاحظين بالفيديو بهي الطريقة وبجمعه. طبعا بنعمل تيست لنشوف اذا الخليط بينزل معنا على شكل شريط من دون ما يتقطع. اذا استمر واذا تقطع معكم معناتها لسه بيحتاج، ما بقدر لكم كم عدد المرات. فبتعملوا تيست كل ما فردتوه لتشوفوا اذا بينزل معكم على شكل شريط معناتها هو جاهز لنوضعه بالبايبنج باك. اذا لا بتستمروا لسه بيتقطع معي، برجع بفرده وبعدها بنلم المزيج للوسط. هلا هون لاحظوا معي كيف عم ينزل على شكل شريط. هون بتوقف، ابدا ما نستمر بالخلط، لانه اذا رجعتوا وخلطتوا خلاص ما بينجح معكم المكرون، فلازم ما تعدوا هاي المرحلة. وكمان فيكم تتأكدوا اذا كتبتوا فيجر 8 بينكتب معكم بكل سهولة، وكمان بيختفي بعد 10 ثواني بالخليط. طبعا نستخدم الفورم يكون دائري لحتى تقدروا تسيطروا على الخليط المكرون. هلا هون وضعته بالبايبنج باك وجاهز لحتى نشكل مكرون. بالنسبة لتشكيل المكرون، هون أنا وضعت السيليكون مات الخاصة بالمكرون، فيها الدوائر اللي بتخلي حجمهم قد بعضه. فيكم تستخدموا البارشمنت بيبر الورق الزبدة كمان ما في أي مشكلة. فبنضغط، خلي ايدنا ثابتة للأعلى، وببدأ اضغط مرة 2 3 مثل ما انكم ملاحظين، 1 2 3 بقيم ايدي، 1 2 3 بقيم ايدي بهاي الطريقة. طبعا ما بنميل ايدنا ابدا. وبعد ما ننتهي ببدأ اضرب الصينية بهذا الشكل على سطح العمل لنتخلص من اي فقاعات هواء، نتخلص منها بواسطة عود خشبي. هي هون استخدمت البارشمنت بيبر ورق الزبدة مثل ما انكم ملاحظين، ما في اي مشكلة. بس طبعا السيليكون مات افضل، بتساعد انه توزع الحرارة لحبات الماكرون، فبعتبرها انا بالنسبة الي افضل، بس بتاخد وقت اكتر بالفرن يعني من ورق الزبدة. هي هون كمان انا عملت ماكرون باللون البنفسجي، عملت يعني نفس الكمية بس عملت لون تاني. كمان ضروري نضرب الصواني بهذا الشكل ونستخدم عود خشبي لحتى نزيل اي فقاعات هواء مثل ما انكم ملاحظين. وبعدها بنتركهم لحتى بعد ما ننتهي بنترك الصواني لحتى تنشف تقريبا 20 دقيقة. هي هون كمان المكرون باللون الأزرق، فبتركهم 20 دقيقة لحتى ينشف سطح المكرون، تتشكل عندي طبقة جافة تماما، بحيث إذا مرقت إيدي ما بيطلع ولا شيء، على إصبعي، ناشف تماما سطح المكرون. هلا بنكون محميين الفرن على درجة حرارة 150. طبعا قبل ب10 دقايق بنحمي الفرن بشكل كتير منيح، وبندخل كل صينية لوحدها. لازم تكون الصواني بعيدة عن الحرارة، عن النار بالأسفل حوالي 10 سنتي. طبعا كيف نعرف انه المكرون ناجح؟ بتتشكل عنا مثل ما انكم ملاحظين طبقة مسطحة من الأعلى ناعمة، ومن الأسفل بيتشكل عنا فيت. شايفين كيف في فيت من الأسفل
مثل الأقدام. فهذا دليل نجاح المكرون. طبعا بياخد وقت بالفرن 20 دقيقة إذا عملتوه بورق الزبدة بالبارشمنت بيبر. أما إذا بالسيليكون مات مثل ما قلت لكم بياخد وقت أكتر، ممكن نص ساعة. شايفين؟ هلا هون رح نعمل حشوة جناج الشوكولا بنكهة القهوة. عندي هون قهوة سريعة الذوبان، ضفت 3 جرام، وراح ضيف 50 جرام من الكريمة السائلة، كريمة الحلويات. باخدهم بوضعهم على النار لحتى تغلي الكريمة وتذوب القهوة. خلاص بس غليت الكريمة بقيمة من على النار، وبضيف 80 جرام من الشوكولا الأسود الخام. بحرك الشوكولا لحتى تذوب تماما، وبعدها بنسكبه بوعاء وبغطيه ببلاستيك غذائي، ونوضعه بالثلاجة من الأسفل. هاي هون جناج الشوكولا بعد ما تماسك. وعملت كمان جناج بالشوكولا البيضة، شايفين جناج الشوكولا الأسود كيف متماسك وكريمي. رائع جدا. وعملت كمان بنفس المكونات بس ضفت شوكولا البيضة وضفت نكهة التوت. عندي هون كمان كريمة جاهزة، كريمة الفستق، فممكن كمان نحشي فيها، ففيكم تستخدموا اي حشوة انتو حابين. هون بعد ما طلعت الصواني من الفرن، طبعا نتركهم لحتى يبردوا تماما من 10 دقايق ل 12 دقيقة، وبعدها بنقيمهم من السيليكون مات. شايفين ما اروعهم، ناجح 100%. فقط أحبائي التزموا بالنصائح اللي أعطيتكم إياها، وبأهم شي يكون في ميزان، وتلتزموا بالمكونات. هاي هون كمان عملت المكرون باللون الأخضر، شايفين ما أروعه. كيف نعرف المكرون ناجح؟ مثل ما شفتوا، طبقة ناعمة من الأعلى وفيت من الأسفل، ومن تحت بتجي طبقة لامعة. جدا رائع وناجح 100%. ما عليكم غير تلتزموا بالوصفة، ان شاء الله بينجح معكم. وهي هون اللي عملتهم على ورق الزبدة كمان ناجح. شايفين؟ طبعا بالنسبة للحشوة هاي هون استخدمت جناج بالشوكولا البيضة بنكهة التوت مع بالمكرون باللون البنفسجي، والمكرون باللون الأزرق. وضعت حشوة جناج الشوكولات مع القهوة. طبعا بنسكر كل حبتين على بعضهم بهذا الشكل. شايفين ما أروعهم؟ طبعا فيكم تعملوا الألوان اللي انتو حابين وبتفضلوها، بس مثل ما قلت لكم أهم شي تكون ألوان جيل أو باودر. طبعا الجناج بنكهة الشوكولا والقهوة طلع طعمه جدا جدا رائع، أتمنى أنكم تجربوها. طبعا أحبائي وصفة المكرون يعني مش ضروري إنها تنجح معكم من المرة الأولى، عادي تجربوا المرة الأولى والثانية، وأنا واثقة إنها رح تنجح معكم في الآخر. فكل مرة الواحد بيتعلم من الأخطاء اللي حصلت معه في المرة الأولى. أتمنى أنكم تجربوها وتنجح معكم. وهذا كان كل شي لليوم. أتمنى يكون الفيديو عجبكم وما كون طولت عليكم، وإلى اللقاء مع وصفات قادمة.